الشيخ تبون، الجديد مع الشيخ تبون الهواري. خايف يا من هواك يطول جفاك اشي صبا. أنا نقول لك عندنا أزمة رجال في الجزائر. ولهذا أنا أقولها للشعب الجزائري: يا شعب، أنت ما راكش في أزمة اقتصادية، راك في أزمة رجال. صدقيني، هو مشكل رجال، رجال على المستوى المحلي. إن في الجزائر هناك مش أزمة ندرة وإنما ندرة رجال، لا من رحم ربي حتى. لكن عندنا مشكلة رجال، ما عندناش. والمشكل اليوم اللي مطروح في الجزائر هو مشكل نتاع رجال، اختيار رجال، حتى نكون صريحين صريحين يعني. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. لا إله. اوروبا لازم تعرف، رغم الدعايات تاع الابواق الفاسدة من هنا وهناك اللي يبغوا الجزائر وايران وما نعرفاش، كل الديمقراطيات تاع اوروبا زادت في الجزائر. جمهوريين، الثورة البرتغالية ترعرعت هنا، ماريو سواريز كان هنا. الثورة اليونانية كانت هنا، الثورة الاسبانية كانت هنا. اذا دولة عندها نفوذ في البحر الابيض المتوسط، في الدول الاوروبية، مش من اليوم تجي انا تدير مني دولة شمولية وما نعرفوهاش. ورانا ماشيين على هذا المنهج اللي خلاوه لنا المناضلين الكبار، سي بومدين الله يرحمه والشاذلي من بعده وحده، وعارفين الامريكان متيقنين باللي انا دولة صديقه. باش ندخل في نزاع معاك ولا مع غيرك ولا ما ندخلش. كي تطلع الحافلة وتلقاها propre ونقيه وما شاء الله واستقبال exact، c'est ça l'avantage تاع transport، هذا هو النقل exactement. ماشي هايلة من الاخر، بزاف، انا نطلعوا واحد فوق واحد. هي صور حية لحالة بعض حافلات نقل المسافرين. حافلة مهترئة تجوب شوارع العاصمة وضواحيها، تنقل مواطنين تذمروا من سوء حالتها رغم الزيادات المتتالية في أسعار النقل. car ما كاين مليح، ما كاش كيران كاع تاع بكري، ما كاش من تحت 90 لهنا، ما كاش كاع من 87 86. دوك ندخلك ونشوفوا. الحافلة تلقى الباب ما يتبلعش، سمعت؟ تلقى الباب ما يتبلع، تلقى الكراسة مكسرين. هذو حافلات، هذا رانا الله غالب. الوضعية المزرية لهذه الحافلات تجعلنا نتساءل منذ الوهلة الأولى عن كيفية حصولها على رخص السير من طرف المؤسسات المختصة بالمراقبة التقنية. كوميديا كوميديا، ماكرون خنزير، لبس القفتان وقال لهم هذا راه c'est une marque française. هذا ما تاع العياشه، ما تاع خروطو، هذا فرنساوي. ودي ودي خروط. او خليوني نكمل، خليني نكمل. او. وزير عياشه، وزير عياشه جا من طاليان عامل روحه كابيلو، خروطو. ولات كلشي في ال mois ديال juillet كلشي كيخسر الفلوس بزاف. بعدا انا هاد الشهر ديال juillet سحب راسي سميتي El Chapo، وكان راني شي drug، داك Mexican drug cartel. واو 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 واو. الشهر juillet وعاد جاينا سبتمبر. قولي اوت ماشي بزاف، ولكن سبتمبر هو اللي يا سلام. الضريبه، قوة الضريبة، عامل روحها ارنولد شوارزينغر، قال لهم احنا عندنا النخوه، خروطو. هو النخوه تاع الشباب نتاعنا اللي عاود رجعت بالتنظيم تاع الشان، باش ما نفشلش الجزائريين. 10 ايام قبل كانوا des corbeaux، ما يكونش، ودوك يفشلوا ودوك جزائريين. هي راه ومن بعد فشلت انا، واش من فايده عندك انت؟ علاش تكره بلادك لهالدرجة هذه؟ كوميديا، فضيحة بو منخر. ابو منخر راح دار عملية تجميل وقال لهم منتخب بوسبير صاه نيلسون مانديلا، خروطو. منتخب بوسبير، منتخب بوسبير، رجعوا إلى حجمهم الحقيقي وترجعوا إلى مكانكم الحقيقي. هذا هو وضعكم وهذا هو مكانكم. ما كنا لنسجل هذا الفيديو وما كنا لنسجل هذه. واحد يقول لك كيم جونغ راه يسلم عليك، يقول الله يسلم. انا واحد برك ما يسلمش عليا، الملك تاع بوزبير. الملك تاع بوزبير راح يقود، انا ما يسلم عليا ما نسلم عليه. من الاخر، انا هذاك مش راجل. انا يسلموا علينا الرجال ويسلموا علينا الناس اللي عندها مواقف، اما الملك تاع فضيحة العياشة، وكل شيء فرحان، كل شيء زاهي، كي جا عندهم فينيسيوس تقول راجع عندهم كريستيانو رونالدو. اودي يا ودي، شو خروطه. الصراحة كانت مفاجاة زوينة بزاف وعجبنا الحال كلنا، واخا كاينين اللي داروا صداع، ولكن كلشي كان زوين. هو ظريف بزاف، ما كناش غنتخيلوا كاع، ما كانش غيطيح لنا في بال ان شي نهار غادي نشوفوه ولا غادي نتصوروا معاه. كانت مفاجاة جد جميلة و تنتمناو شي نهار يجي عندنا شي واحد اخر، بيلينغهام ولا شي حاجه. كنت انا غادية غير هذا حتى قال لي. ابو منخر، ابو منخر قال لك ما نسلمش على المخزن، هو سامع بيك، خروطه. واحد يقول لك كيم جونغ راه يسلم عليك، يقول الله يسلم. انا واحد برك ما يسلمش عليا، الملك تاع بوزبير. الملك تاع بوزبير راح يقود، انا ما يسلم عليا ما نسلم عليه. من الاخر، انا هذاك مش راجل. انا يسلموا علينا الرجال ويسلموا علينا الناس اللي عندها مواقف، اما الملك تاع كوميديا، كوميديا. الرئيس الموريتاني مع القوة الضاربة راهم تاحدوا بيخدموا طريق ويديروا مبادلة تجارية. عطني الناقة هاك تاع ثاني الكلب هاك المش، عطيني كيلو تمر نعطيك كيلو حليب. هذه المبادلات، قال ليه، خروطه. هذه راه القوة الهاربة، قال لك عندنا أقوى بنية تحتية. شو الكار والكار كيدير oui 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 oui. الكيران دولة غاز والبترول وما فيهاش car مليح. اش تبيكم الشواكر والكوسان والكوسان واكلين الفيران. اي الطريق كي دايرة والحاله، قال لك حنا قوة هاربه وحنا عندنا بنيه تحتيه ما صراتش في العالم، خروط. تجي الناس، دراري صغار، الملائكه، عجايز مساكن مساكن، كي شغل كباش لداخل. صلاحية تاعها ما تخلص، يعني ما يسهلوا والو باش واحد يكون يركب فيها ويحس روحه بلي à l'aise. ما كاش رفاهية كامل فيها. مرغمون لا مخيرون، هذا حال المسافرين على عديد الخطوط التي تنشط فيها هذه الحافلات. خطرة في l'autoroute زيرالدا راحوا له الفرانات، ايه. سلكتو؟ سلكنا الحمد لله. غياب البديل وغلاء قطع الغيار. عبارة اتفق عليها بعض الناقلين أثناء تقربنا منهم. كون كاين البديل القديم 99 مازال تمشي خونا، 99 98 مازال تمشي بزاف، راهي الله غالب ما كاش البديل، الله غالب. ديروا لنا حاجة جديدة، نديروا حاجة، ماذا بينا نشري car جديد، نخدم car جديدة. roue تسوى 4 ملايين، batterie تسوى 4 ملايين، وين يلحق مول الاخر؟ يخلص الشوفر ويخلص ال receveur ويخلص الغرامة ويخلص كلش، لا غالب يمشي بالحافي يمشي. ولا زالوا ينتظرون الحافلات المستوردة التي طال الحديث عنها. تحيين الحظيرة بحافلات جديدة أمل المسافرين قبل الناقل للحد من معاناتهم اليومية وحفظ كرامتهم. الضريبة، قوة الضريبة، عامل روحها ارنولد شوازين، قال لهم احنا عندنا النخوه خروطو. هي النخوه تاع الشباب نتاعنا اللي عاود رجعت بالتنظيم تاع الشان، باش ما نفشلش الجزائريين. 10 ايام قبل كانوا des corbeaux، ما يكونش ودوك يفشلوا ودوك جزائريين. ايه راه ومن بعد فشلت انا، واش من فايده عندك انت؟ علاش تكره بلادك لهالدرجة هذه؟